حضرت استاد جناب قاری حافظ عطاءالرحمن چشتی حمیدی کی خدمت میں تشریف لائیں، اس محفل پاک کا آغاز فرمائیں اور تلاوت کے بعد بقیہ نعت فرمائیں گے جناب استاد النقبا جناب امیر صدیقی صاحب۔ میں نکلنے کو تقریباً آپ سب بھی جانتے ہیں کہ یہ اللہ حضور پیر صاحب کی عنایتیں ہیں، شفقتیں ہیں کہ ایک نکلنے سے بندے کو اتنا بڑا چڑھا دیتے ہیں کہ وہ تلاوت سے پہلے ہی جو ہے نا اوور ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ کی شفقتیں اور عنایتیں ہیں، محبتیں ہیں، اور ان بزرگوں کی ہی دعاؤں سے ہم جو کچھ ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا
إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي رأيتهم لي ساجدين. رأيتهم لي ساجدين. رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.